السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي. اليوم طلبتوني وحتى البارح في ال live طلبتوني بزاف على هذا الموديل. كلشي كيقول لي عافاك ورينا البديه، ورينا البديه كيفاش كنبداوه. انا دابا غندير معكم البديه ديالو ان شاء الله كيفاش كيتبدا، ونتمنى تشجعوا القناة عافاكم، ديروا like واذا كنتو في التيك توك ديروا شاركوا الفيديو وخليوا لي تعاليقكم الزوينة، شكرا. المهم نبداو على بركة الله. هنا كندير الخيط ديالي في، كندير اول عقده ياك، كنضرب عقده هنايا، حيت هذا غير توب تجريبي ماشي زعما شي، غير بغيت نوريكم الطريقة. وناخذ هاد الغرزه ان شاء الله. ممكن تبداو ديك السلسلة بناء الغرز وتبداو بها. انا هنايا حيت ما مقطوعش عندي الثوب هنايا، حيت هذا غير ثوب تجريبي باش نوريكم. اما راه ممكن تبداو بثلاثة الغرز مثلا، ديروا بناء ثلاثة الغرز عاد تخدموا. وفي هذا الموديل درت غير غرزه واحدة، في هذا الموديل بالضبط بديت غير بغرزه واحدة، فهمتوا؟ حيت هنا غيتجمع غير بالطراسن. ولا كنتو باغيين تهبطوا بثلاثة الغرزات ولا جوج، المهم لكم الاختيار، هنا تبداو باللي بغيتو، تبداو حتى بثلاثة راه ممكن. المهم هانتوما البداية كان راه كلشي كيعرفها. نزيدو كنديرو كنحسبو دابا واحد، هادي وحده، ها جوج الوسطانيه، ها الثالثة. شفتوا؟ كنخلي الوسطانيه باش نهز هادي باش نبدا الكوزه ديالي مشبكه. اول حاجة كتبدا بها هي الكوزه مشبكه. هانتوما كنزيد غرزه هنايا، حيت بزاف سولوني على هاد الكوزه مشبكه ما عرفوش ليها. ها هي شفتوا؟ كنجي كنعمر، كنضرب في كنضرب ضربه في الثوب، كنزيد غرزه ديالي، حتى كنوصلوا تقريبا 39 40 هكا على حسب اللي بغينا. كنخليو عاوتاني غرزه هنايا، كنهزو في الوسط العوينة اللي عمرناها، وكنلقاو هنا عاوتاني غرزه كنقزوها وكنمشيو لهادي. هانتوما كنظن الفيديو شارح نفسه. شفتوا؟ كنضرب عاوتاني في الثوب، دائما زيادة الغرز جنب، كنعمر العوينات اللي عندي. هاد جوج هنا غتجيكم الخدمة شوية غليظة على هادي، حيت هنا خدمت بثلاثة الشعرات باش يبان لكم مزيان، باش يوضح لكم الدرس. اما من الاحسن الانسان يخدمها بجوج شعرات، كتجي الخدمة مفينيه وزوينه. ها نتوما كنعمر عاوتاني، كنضرب في الغرزه اللي كنزيد، كنضرب في الثوب. كنظن هاد البداية كلشي كيعرف ليها. المهم حنا دابا غير في الموديل بالضبط ديك السواقة، دائما كنزيد غرزه، كنقز وكنضرب هنا عاوتاني نفس الشيء، حيت عندنا كوزه مشبكه غنخليو عاوتاني هادي نضربو في هادي. شتي؟ عاوتاني كنخليو هادي كنضربو في هادي. هذه هي البداية ديالها ديال هذا الموديل. كنضرب في الثوب، هانتوما كنرجع نعمر. اللي ما دارش like يدير like، جزاكم الله خيرا. واي موديل بغيتوه وحبيتو نطبقوه عاوتاني ان شاء الله صيفطوه ليا ونديرو معاكم باذن الله. نتوما كنضرب غرزه في الثوب دائما، وكنزيد ديما كنزيدو الغرز هنا حتى كنوقفوا. باش غنوقف زيادة الغرز راه غنقولها لكم. عاوتاني كنقزو هادي، كنضربو في هادي. الفيديو كان شارح نفسه. كنقز هادي، كنضرب في هادي باش تجينا ديك الكوزه مشبكه. حتى هادي كنقزوها، كنضربو في هادي. دائما كنقزو هادي، كنضربو في هادي حتى هي. كنضربو في الثوب، كنزيدو غرزه. كنجيو نعمرو الغرز حتى كنوصلو ل6 د العوينات، عاد كنرجعو. هنا دابا يلاه درنا 4. نتوما نتمنى يكون كلشي واضح. كنتمنى ما ديروا لي تعليق باش طلعوا الفيديو شوية. نتوما كنزيد غرزه عاوتاني وكنجي نقزنا كيما العادة، كنضرب هنا غرزه في الثوب. نتوما كنضرب غرزه في سميتو، كنخلي غرزه، كنضرب في الوسط ديال هذيك العمارة اللي عمرنا، كنخلي غرزه هنايا، كنضرب في الوسط عاوتاني ديال العمارة. ها انتم الفيديو راه شارح نفسه. عاوتاني هنايا نفس الشيء. وزعما ماشي بالضرورة ديروا غير 6 العوينات، لكم الاختيار، تقدروا ديروا ما اكثر على حسب. غير هذا الموديل دابا اللي خدامه فيه درت فيه 6 وقلت نطبقوا معكم كيما كتشوفوا. نتوما دائما كنعمروا الغرز ديالنا، كنعمروا العوينات ديالنا. هذا الفيديو كان غيجي طويل حيت الزواقه فيه تبارك الله راه فيها بزاف ديال المراحل. نتوما كنضرب عاوتاني في الثوب. فين شحال وصلنا هنا؟ 1 2 3 4 5، يعني هاد 6. هنا فاش كنسالي الخيط دائما فاش غنبدل الخيط، حيت جاني الخيط شفتوه، فاش كنبدل الخيط كندخلو نيشان في هذا الجنب، ما كنضربش غرزه، لا، حيت كضربي غرزه كتجيك فاش كتضربي عليها غرزه اخرى في خيط اخر كتجيك ما مفينياش، ما كتجيكش بحال هادي. هنا دابا راه ما بانش فين زدت الخيط، ها شفتوا ها ما كيبانش، راه الخدمة مدورة وما باينش فين كنزيد الخيط. هذه الطريقة اللي كنتبعها. كنتمنى تستافدوا، كنتمنى تخليو لي like. ها نتوما شفتوا دائما بهذه الطريقة بالضبط، ما تضربيش غرزه في الثوب الا غتسالي الخيط، الا غتبدلي الخيط. ساليتي الغرزه ضربي نيشان دخليها في الثوب، ما تضربيش غرزه في الثوب، غير دخليه في الثوب وخليه بحال كيما كتشوفوا. كنزيدو الخيط ديالنا، شفتوا كنزيد خيط راه ما كيبقاش يبان كاع فين زدتيه ولا فين. هانتوما شفتوا كنزيد الغرزه ديالي مع ذلك، وهذا الخيط كنخليوه ما كنقطعوش دابا حتى نضربوا عليه 2 ضربات. فهمتوا البنات؟ قولوا لي في التعاليق يلا باش نشوف واش متبعين معايا ولا لا. هانتوما نتوما دابا غتشوفوا المراحل غير بعينيكم ان شاء الله. الفيديو شارح نفسه، واي تساؤل راه كنجاوب كلشي. خليو لي التساؤلات ديالكم في التعاليق ان شاء الله، راه كنجاوب ان شاء الله وكنقرا جميع التعاليق. هنا كنضرب عاوتاني الغرزه، حيت هنا واخا غنرجع مازال غادا بحال هكا. نوريكم باش تشوفوا. انا دابا راه غندير وحده غنزيد بها باش نبدا الغرزه الكوزه ديالي العادية. هنا دابا وصلت لهنا، دابا وصلت لهاد المفترق الطرق، فهمتي؟ كنبدا غرزه ديالي دائما كنزيد غرزه حتى لهاد الجهة. المهم كنبدا كنقز غرزه، وعاوتاني هنا كنقز غرزه وكنجمع، وغتشوفوا ملي غنجمع غتشوفوا كيفاش غتجمع، وفي نفس الوقت كنبدا هادي. كنضرب غرزه في الثوب، كنزيد كنجي لهنا كنعمر، تبعوا الفيديو كيما كتشوفوا. ان شاء الله راه تخرجوا في الموديل، تخرجوا في الموديل ان شاء الله. راه طبقتوا معكم كيما دائما. انا ديما كنزيد غرزه هنايا، وهنا كنضرب غرزه حداها. هنا ما كنبقاش نزيد، كنجمع باش نهز عاوتاني. المهم كنهز ثلاثة الغرزات، غير كتنقزي كتوصلي هنا كتزيدي غرزه في الثوب، كتنقزي غرزه باش تخلي عوينه، كتضربي هنا وكتضربي وحده اخرى حداها، زعما كنقزوش، كتضربي الثالثة. عاد كنجي لهنا كنجمع باش تجمع ليا الكوزه ديالي مشبكه، فهمتوا؟ نتوما كنجمع، وهنا عاوتاني نفس الشيء، كنضرب هادي، راه ضربت هادي، كنضرب اللي حداها، كنضرب اللي حداها، عاد كنقز ندير. المهم الفيديو شارح نفسه كنظن. هانتوما كنضرب ثلاثة وغنقز وحده، ها انتم باش نبدا بوزه اخرى. في نفس الوقت كنسد هادي، كنسد هاد المشبكه، كنضرب غرزه في الثوب، كنزيد الغرزه ديالي. الا نسيتو شي غرزه من هنا راه غتلفوا. المهم حاولوا ما تركزوا اكثر في هذا الموديل. هنا غنقطع داك الخيط اللي قلت لكم، شفتوه؟ كنجبدو شوية كنقطعو، راه ما كيبقاش يبان. ها نتوما صافي كنعمر. نجي لهنا. هاد الفيديو غالبا غنقسمو على اجزاء، حيت غير زواقه وحده راه تبارك الله جات فيها راه طويلة. هانتوما كنعمر. راه تلقائيا فاش كنسد هادي، فاش كنسدها كتبنى ليا يعني الكوزه عادية هنايا تلقائيا. une fois كنسد راه كنبني كوزه اخرى حدا. شفتوا البنات؟ هانتوما كتبنى ليا واحدة اخرى هنايا، وكنسد في نفس الوقت هادي. نتوما عاوتاني حيت غنبدل الخيط نفس الطريقة. انا زدت الخيط البنات وضربت عاوتاني غرزه هنايا زدتها، غنجي نعمر هادو اللي عندي. حتى من هنا غنبدا نجمع، شتي بحال غنحل جوج بوينات، ولكن راه كنجمع. هانتوما ونعاود ثاني. البداية ديالها شفتوا دابا وصلنا لهنا، غنجمع وفي نفس الوقت كنحل هاد البلوطه دابا. نتوما نتمنى يكون واضح. 2 3 4 5 6. انا دابا غنحبس ان شاء الله، ما غنبقاش نزيد، غنبقى نزيد غير بغرز عادية، في نفس الوقت كنزيد الغرز.